يلا اللهم صل على محمد وآل. على كل حال، اليوم راح نرجع لكم ببث جديد بعرض خاص. هذا بثنا اليوم بعرض خاص. ايش بيه عرض؟ لو تقولوا لي ايش بيه ابو سجاد، راح اقول لكم. هذا البث بيه بنطلون نسائي كابوي ليجرا، بقميص زيدان النسائي، برمج طفل چيس، ببردة، بخاولي منشفة چيس كريم، بشغلات غريبة عجيبة. لهم صلي على محمد وآل محمد كما صليت على أبراهيم وآل أبراهيم أنك مجيد حميد. يا الله، المهم اليوم العرض مالتنا حيكون خاص، يعني نسائي قماش، العفو، كابوي زائد قميص نسائي اللي هو يطلع ردن ونص ردن، الزيدان ال green line. هذا قدام العين، يعني لا حد يقول لي شنو. البث مالتنا قدام العين. احتمال نايمين، خليهم نايمين. احتمال نايمين، خلي. هاي شنو هو ابو عباس؟ بنطلون نسائي اليقرا، قميص نسائي زيدان. عندنا شغلات يعني اليوم غريبة عجيبة، عندنا شغلات غريبة عجيبة. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد أبدا ودائما. المهم سينات عطر، وعليكم السلام سيد عبدنا، كل الهلا ابو هاشم. صعدوا لنا البث، سووا لنا مشاركات، خلينا نكسر اكثر عدد من البالات. كل الهلا ابو عباس. بلش بالبنطلون وبلش بالقميص، كله على 90، والله 90,000 دينار. بنطلون نسائي ب90، قميص نسائي ب90، رمج چيس كريم، مو كريم يعني، ولو كريم مخبوط، سعره 145,000 صيفي للمعلومات. زائد يما ابو عباس باقي المعلومات. هذا قدام العين، كسرنا قدام العين، يعني شنو هو؟ اكسر باله قدام عينك. نسمات البحر، وعليكم السلام، كل الهلا. هذا بنطلون نسائي اللي يقرا شنو هو؟ كابوي. خلينا نقرب على حسين ما يبين هسه، احتمال واضح. هذا يجي الجزاين مالته تختلف عن باقي الجزاينات. يعني شنو؟ يعني بنطلون النساء شلون يجي مصفط حج باعه؟ كله ب90. هذا يلبس حتى رجالي بي، حتى رجالي يلبس بي. هذا half بوري، باع half بوري. شوف شوف سيد عباس شلون يجي بنطلون نسائي مفول بدون ملصقات. يا من فدوى روح ليها بدون ملصقات. بنطلون نسائي كابوي سعره 90,000 دينار، توصيله مجاني. باي هذا يعد الشد مالته يمكن 100 قطعه، شده يمكن 100 قطعه. شوف يجي مصفط. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف حجي كل شيء طلع. هاي حجي، هذا يلبس رجالي، يلبس بناتي، يلبس رجالي، يلبس نسائي، وبس هو احنا نبيعه نسائي. اللي يلبس رجال من يمه جديد بدون ملصقات، بدون لايكات. مشي عليك العباس ابو فاضل بدون لايكات، مشي عليك موسى بن جعفر بدون لايكات. بنطلون نسائي قدام العين حج، الكسر مالتنا حيكون قدام العين. اللي تريد تسوي لنا مشاركات خلي تسوي لنا، كسر لنا منزلي. والله منزلي هن مو منزلي، خاولي 3 اكياس كريم، سعر الكيس 150,000. يوسف حبيبي يوسف، جيب لي كيس رمج واحد، وكيس الخاولي واحد، وكيس برده واحد. خلي يشيل وياك. هذا هسه استونا فتحنا ال live. يلا عمي، كاش وقت تحزن نايمات. هذا رجالي. هذا شنو هو؟ نسائي، بنطرون نسائي. باي شلون يجي مصفط؟ افتح ابو عباس، كله يجي مصفط. كله يجي مصفط. هذا اللي يقرا باع البوري مالته شلون يجي بوري. شنو هو؟ بوري. هذا بنطلون نسائي بوري. تفضل فرح اجي عاشت ايدك. شوف كله يجي مشقق. هذا غطوة كريم. هاي الثلاث ايات غطوة كريم. شوف شنو هذا؟ كله جديد عمي، كله جديد حجي. المال باو هاي. لا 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 ابو عباس، جاي تسوي حجي؟ ايش جاي؟ البث نايم، حبايبنا نايمات، ما شاء الله يجنن عمي. حبايبنا مشن والباب سدنا وشاي العصر عدمنا شربنا. يلا هلا هلا، فرح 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 حجي، خلي يشوفن الحبايب، خلي يشوفن الحبايب عمي، خلي يشوفن الحبايب. عندك منها منزلي يعني شنو؟ لا لا والله منزلي ماكو، يمكن ما عنده والله، منزلي ما متوفر عندي. ها حاج ايش فيه؟ بالسطل. اي بسطلنا. باع البنطلون. تفضل. بيش؟ بيش؟ 200. لا ب90، 85,000، 85,000، 85,000. الحاضر يبلغ الغايب والغايب يبلغ الحاضر. ب85,000 دينار بنطلون نسائي. إلا أسوي ضجة بشكوك، إلا أجيب الأخضر واليابس أحرقه بشكوك، إلا أخلي هنا الحبايب يمي بشكوك. يلا تعال يمي، تعال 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 تعال. 85,000 دينار والتوصيل مجاني. واللي يريد يجيني المحلي بغداد شكوك مقابيل عباس الكعبي. يعني هاي القطعة تطلع عليك بيش؟ ب1000 دينار أو أقل ال1000 دينار. يعني تبيعين ب2000 وانت مترهية، تاخذين بالبالة 85 80,000 دينار وانت مترهية. يلا حبابة، يلا تعال يمي، تعاي يمي، لا ترحين بعيد، تعاي يمي. يقول لي يما هلا بالجاي لي انا، لي انا يندل بابنا وسير علينا. يلا يما هلا بالجاي لي انا يندل بابنا وسير علينا. يلا يعني ماكو حجز، يعني ماكو حجز، يعني ايش وقت تصحن ما اعرف. ها حجي غير دلال وجمال، غير كله مصفر، راسه وشعب مصفر. الله وكتبه ورسله، راس وشعب مصفر وكله شغل. يلا بنات لا حد تلومني بعد. حوراء ربي يرزقك يرزق الجميع. فخامة الملكة وعليكم السلام، كل الهلا. ماكو واحد بالبيت. المهم على كل حال كل الهلا. نايم خويا نايم، ما ادري نايم. يلا قميص نسائي هم راح نسوي بيه عرض خاص لحبايبنا. القميص هم راح نسوي بيه عرض خاص لحبايبنا. مو ابو عباس؟ ايه. حاكين؟ يا هنا عمار وعليكم السلام. حارة؟ لا عم الجو يخبر. هو نوب 90، 90 ومضرب، 90 ومضرب. يلا عمي شوف شوف تفضل. مهدي الساعدي، مهدي الساعدي، وعليكم السلام، تاج الراس حجي، كل الهلا. والله يم حسين، هاي يم حسين الشياسة، ما ادريني. فردة كيس كريمة، تاج الراس كاظم حبيب الفراتي، وعليكم السلام، كل الهلا. بنطلون نسائي سعره 85,000 دينار، بس ان الحبايب نايمات. عدنان تاج الراس حبيبي، الحبايب شني نايمات حج، نايمات نوم العوافي، يما نوم العوافي، نايمات نوم العوافي. خلي جاي وقت عم اوف على صفحة. ايش قد مكتوب بالكارت؟ ايش قد يعني؟ هذا الكارت مالته يوسف؟ شد 100 100. 100 قطعة. جيبه جيبه جيبه. شوفي ايش قد؟ شوف ايش قد؟ شد 100 قطعة، يعني القطعة تطلع عليك اقل 1000 دينار. 800 دينار. شوف ايش قد شد؟ شد 100 قطعة. شوفي والله يا عم انتم اهل الشمال راد لكم واحد يوصلكم، شلون؟ ما ندري. شد 100 قطعة. يلا حجي. قطعة 800 دينار. اني يا كاظم الفراتي مشتاق لك اكثر واكثر. 85,000 المتحزة عمرها خسارة. 85,000 حج مو ثقة، الله وكيلك باقة والعالم وطفروا هنا يمنا، وكل واحد باقى 3 ملايين ومليونين وطفر ابو الشركة وراح البيت الله، راح للعمرة، كلها شافها الله. هم زين انا ما طلبه قليلات 500,000. يلا اي والله طفر به للعمرة. والله غير خبره من العمرة. يلا على كيلا يخبط وكاظم لحق عليه هذا ابو الشركة لو لا؟ وين يخبط؟ ايه؟ لا ما لحق عليه. هسه ايش عندنا احنا؟ ماي الكتالونية، وعليكم السلام، كل الهلا. هذا قميص سعره هم 85,000. والله كحبايب مشترياته 200. 200، اي مشترياته 200,000، احنا نبيعها ب 85,000. فخامة الملكة، كيلوت عندي، كيلوت نسائي عندي. يوسف اكو كيس كيلو ذاك. الله كم واحد؟ فوق هذا مكتوب عليه تسوق. لا مو واحد، ثلاثة. خلي خلي حجي، خلي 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 شوفون القميص. اقعد اقعد خذ راحتك. حجي شنو هاي؟ فاتح حلاوة شنو؟ حجي؟ كيك هذا. هذا فلك ومعبى بتنك. 85,000. 85,000 دينار والتوصيل مجاني فوقها. 85,000 والتوصيل مجاني. هذا والله خبصنا هذا. صدق يحكي. شوف الردن، شوف الجزاين، شوف التصفيطه، شوف الشغل، شوف النظافة، شوف شو نبيع، شوف شو نفلش، شوف شو نكسر. يوميا جايبين كم شغله نحب نفاجئ بها المقابل. السلام عليكم. وعليكم السلام ابو سجاد. هذا البنطلون الرجالي الشبابي اللي عرضته قبل شوية. شبابي هو شبابي. اي حجي، رجالي شبابي. إيه. نسائي مخبوط. بس هو اكثر شيء شبابي. احكي ويا سيد عباس قاعد على التليفون، قاعد سيد عباس سجل طلبات. باع القميص باع بال 85,000. بلاش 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 185. بلا لا عمي ب 85 بس. بس. والقران عرض خاص، هذا العرض مالتي خاص، بس هي النايمه شو اسوي لهاني؟ يلا يلومني يا ابن انا اخوي يحبه، هاي النسوان تحب غالي. مغربي، مغربي. هذا مغربي، انا اقول لك يحبن غالي. اي وعلي دخيل محمد يشتري نركض الركض. شو يقول؟ ماي الكتالونية تريدهن؟ يلا عوفن هاي، بالعافية عليها وتستاهل، ولو يشجع برشلونة بس ما يخالف. كله رجل. ولو هي تشجع برشلونة بس ما يخالف. كله ردن، يعني طلع لك فد معدة 150 ردن. شو تريد بعد؟ البس وكشخ. وعليكم السلام، كل الهلا. هاي تشبع لهم حجي. جزاين. شنو الجزاين؟ شنو التصفيطه؟ شنو الشغل؟ شنو الترتيب؟ شنو النظافه؟ شوف شو نبيع، شوف شو نكسر، شوف شو نسوي. يوميا جايبين كم شغله. قميص طويل سعره 350 ألف. هذا قميص سعره 85 ألف. شنو هو؟ الزيدان باو. بعد جزاين، بعد الشركات ابو رضا وتاج الراس. وعليكم السلام، كل الهلا، نورتنا وشرفتنا يا علي ناظم. سيد عباس، شوف الدزاين مالك. جديدو جديدو. قياساته حلوه، طوال. قياساته قياساته، شغلاته شغلاته. ها هي تقول لي لا لا سيد، خو ما اقصر من عندها بعد، خلي ابو عباس يتونس بيها شوي. سيد عند 200 300. ما اعرف ايش قد تعد. لا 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 ابو عباس اترجاك، لا لمها تقول لك، تقول لمها بيش؟ يعني طلع لك 50 طويل. بيش؟ بيش؟ 100. لا ب 85. نصر. والقناة. يوسف جيب الشيفان. هذا مثل ما شوف شوف ما نفس المرات. لمها تقول لك حسين، البنية تقول لك لمها. والله لمها حجي. شوف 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 كيك. كيك فلك ومعبى بتنك. شوف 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 شوف. هذا فلك ومعبى. شوف. شنو هو؟ شنو هو؟ تنك تنك. تنك. شوف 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 شوف. يلا. بس بعد بحال. بعد فصاله مال الظهر حجي. كله فصايل. بعد فصاله مال الظهر حجي. لا تسولف سالفتها. باع الاسود، باع الاسود. باع الاسود وبيت الاسود عمي. يلا عمي. شيله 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 عبيها ابو عباس شيله. باع الديزاين. لا والله لحد الان شيلها شيلها من جوا عبيها. شوف الديزاين مالته سيد، راح القطع. وين سيد؟ هو ابو عباس يعرف بهاي السوالف، انا ما اعرف. الحمراء؟ والقران كله نفس الشيء، هو زيدان ب 85,000. الملكة بأخلاقي قولي أريد وحدة أبو سجاد، صار بخير ودلل. 85,000 اللي تريد خلي تراسلني. شوف. يلا أي وحدة تريد قميص خلي تراسلني. جديد هذا كله جديد حسن. تبع جديد لو باله؟ لا والله باعين باله ورخيصة. جديد. أحرق بها السوق. والعباس شكو واحد عنده قميص يدعي علي. والعباس شكو واحد عنده قميص هنا بالسوق نايم على قلبه يدعي علي. اريد قميص، اي ما يخالف سجلي يم السيد. طب خاص سجلي يم السيد، قاعد على المازنجر جاي يسجل طلبات. شوف. ما في خطه حسن. لا هاي طويله. حد يعني احنا نبيع ب 85,000. هاي بالله هاي؟ حمراء؟ اي. هي. شنو؟ ما طلع عندها label، هاي label. 50 قطعه طويله. هاي label. مو مستخدم هذا ال label. طيب مالت هذا ال label باع. شوف. يلا عمي شيل. شوف ال design. شيل صار 70، اريد بعد اكثر. بعد جايب مفاجآت. بعد جايب مفاجآت. شوف ال design مال القميص. يعني كله ردن حتى نص ما بيه. كله ردن. ها. ردن ردن. تفضل. السلام عليكم تاج الراس. وعليكم السلام عمو. والله حجي بيناتنا القناة بعد ما جايتني الجبة. 85,000 جملة، الله وكتبه ورسله، ماكو هيك جملة بتاريخ البالة، ماكو هيك جملة عمي، تاريخ البالة ماكو هيك جملة. بعد ايش تردن؟ ما تقول لي ايش تردن من يمي؟ يلا. شوف الكفر مال صدق جديد ورخيص، جديد ورخيص وشو. قميص واحد لابو عباس ابو كربلاء. سيد، سجل سجل، ايش عندك؟ سجل طلبات. شوف ال design مال ال design، ال label يقول ال design، شوف. بالعافية بالعافيه، جيبه جيبه، شنو هاي؟ بس جيبه، شمر علي. جديد جديد. خاب تليفون على كيف. جديد. شوف. جديد. شنو عمي؟ label بايع لهم انت؟ ايش بايع لهم حج؟ شوف، بايع لهم جديد، ايش بايع لهم حج؟ الله يرضى عليك ان شاء الله. بس هي النقشه مالته وكتابته وهاي ورقته ب 10,000. بعد ايش نشتغل عمي؟ ايش نشتغل حجي بعد؟ ايش نشتغل بعد وش نكسر الشن؟ ام ددوش، وعليكم السلام، كل الهلا بام ددوش، نورتينا وشرفتينا. طيبة الرحمن خويا، وعليكم السلام، كل الهلا. يلا حج، طب يم السيد وحزي يا من فدوى اروح لك اخيتي. شكو وحده تريد تحجز، الطب يم السيد وتحجز. شنو هذا حجي؟ بعد شنو عندك البالة العرب؟ بس الوجه مخده، وجه مخده ب 35,000. شنو هذا؟ افتح افتح، شو جبيتك؟ افتح هذا رمج، افتح الرمج، تعال يم حجي. رمج هذا سعره 145,000. 100 و45,000. يعني 500. يعني هذا لا ابو 300 ولا ابو يبيعونه 200. شنو 200؟ ماكو 500 وفوق. والله يبيعونه كله 300، 350. هذا تشيس، تشيس اطفال رمج. ايش قد وزنه حجي؟ وزنه؟ ايه. 25. 25. تجي يمي شوي؟ فره فره تشيس، فره هيك ابو عباس. ارجع، خلنا نرجع. يعني نظام التشيس شلون يجي؟ شوف. هذا رمج طفل، افتح. شوف يجيك كيف جوا. هذا سعره 145,000. وجه المخدة سعره 35,000، يعد لك 300، 350 قطعة تقريبا. حجي كفو تشيس. شنو هذا؟ هذا حلاوة. هذا حلال. ما من هالحلال عمي؟ حلاوة حلاوة. شوف تجي شنو القطعة مال البنطلون. انا ما اريد شوية بعيد عليك، لازم تبين القطعة. عاشت ايدك ابو عباس. دب على التشيس. إيه. دب على هذا التشيس. شوف ال design مالته. رمج اولى وكرين، سعره 145,000 دينار. لا حد يقول لي جيب الكرسي يوسف، جيب لك كرسي. ها؟ شوف. هذا الرمج يجي كله مصفط راسه وشعب. شوفي. شوف. 35,000 مع التوصيل. القميص 85 مع حجز. الرمج حجز، حجز الرمج عمي بالقران كله هيك، بيناتنا العباس كله هيك. لو اسوي بيع الساعة. شنو حجي؟ بس يقول لك حجز ذاك يوم بغى عندنا غلط. لا هي هسه حجتها هاي البنية مريم سالم. ما توازن. طب خاص مريم، اذا ما طبين خاص سيد مريم، اذا ما طبت لك خاص تعطي للملكه باخلاقي. يلا. حجي كله مصفط، هو كله يجي مصفط، يجي تيشيرت باع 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 البرموده مالته. وزنه 25 كيلو. يعده فد 200، يعبر 200. شوف شوف. واحد رمج عندك يوسف، اثنين رمج عندك ملكة ملكة بأخلاقي فخامة الملك، عندك واحد رمج. سجل يا ولد، سجل وسجل معك التاريخان ام محمد ام الغزالية. ها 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 ها. يلا ماشي خالة، بس طبع على السيد خاص، لا عنده رقمش، لا هاي انا يا ام محمد ام الغزالية تعرفها سيد؟ ها هي؟ يلا تمام. هسه راح نعرض برده. شوف ال design مالته. لا، هي هزتها قبلك للامانه، يعني امانه الله ورسوله. احنا لما قاعدين على البث غير على باب الله، هي هزتها قبلك.